إذا توحيدك صحيح، اعتقادك بالنبوة أيضا يصير صحيح. إذا اعتقادك بالنبوة صار صحيح، اعتقادك بالإمامة يصير صحيح. إذا اعتقادك بالإمامة يصير صحيح.